كان معكم الشاب ميلان بأغنية مش عارف شنو كم سحر انا نسنعو. مساء الخير عليكم، مساء الخير عليهم ولا بونوي عليكم. مساء النور والانوار. مساء النور والانوار. جيسبر كو راكم كامل ملاح. Bah il est minuit, c'est le week-end. Safia Boisoni. Coucou couple des Z et Paris. Coucou Safia. باريس لا تنام مثل الجزائر تماما. الجي لا تنام. الجي باي نايت. دونك مساء الخير عليكم. صحة لي دي زاد كمال صحراوي. صحة كمال. نتوما تاني لي دي زاد. Voilà, donc حطينا vous êtes adorable, merci, c'est gentil. هاجر تيتام واش راكي؟ راهي سوا تبخرت هاجر من الاخر. وحشناك. صح توحشنا ولا توحشنا. عبد الله هزو الفلاك يا عبد الله. هزو الفلاون. انا كيتيلي ميسيو تحياتنا. بونسوار عايشك ميرسي étoile filante. étoile filante. Coucou Soha. Ah Soha. Hezzo la Soha. Coucou les amoureux, une pensée pour vous, à vous, merci. C'est gentil. Hi Hajar, j'espère que vous allez bien. Salut Hajar, توحشناك بزاف بزاف. Antia, j'espère que tu vas bien. J'espère que tu vas bien. Eh ben voilà le sujet اللي حبينا نهضروا فيه اليوم امين جاتنا شغل لنا محيدين انسبيراسيون هكذايا 12 تاع الليل ما قدرناش نرقدوا. جاتنا امين. Donc justement par rapport للوضع eh ben on t'embrasse Hajar. باني عطينا de tes nouvelles. Jalila. Jalila. Salut les adorables. Salut. Donc حبينا نقصروا شويه على الوضع الراهن في الجزائر. اسكو يعني الجاليه الجزائريه اللي عايشه في الخارج على لو دروا جوستومون باسكو ابارامون ولا شغل وحيد كيفاش ولنا شغل اون سبوز دي كيسيون جوغ اسكو الجاليه الوغ كو بيان كو حنايا صافي 3 سنين برك يعني ماشي حاجه. عادل سمعتي؟ سالو عادل ليكيباج. عادل تحياتنا. هكاك نتايا نورمالك داير دودو. سلام ايمان ميما كوكو شاهيناز صافا راكم منورين في الليل. شاهيناز اند محي الدين باي نايت. ماشي فيسبوك تاعي مي توا ولا انا سي كيف شغل دخل كرايم ولا مول. ما كاش يا با دو ديفيرونس ولا لا. وي بيان سور شاهد. Donc, Soha, vous êtes bien en forme. Sujet important actuellement. Tout à fait Soha, parce que apparemment كاين بزاف الناس كيشوفوا بلي دونك الجاليه الجزائريه في الخارج كيهضروا جوستومون على الوضع الراهن في الجزائر اللي هي évidemment بلادهم. Ils se disent بلي واه نتوما vous n'avez pas le droit. genre ils ont tendance à شغل يقولوا بلي نتوما vous n'avez pas le droit تهضروا راكم حابين دونك تعطوا رايكم ولا تهضروا ولا ميم جو سي با انايا يفوت تحبطوا الجزائر ولا شغل. هاد العقليه هذه ما نقدرش نفهمها يعني كوم كوا حنايا en fait on n'est pas des Algériens. Attends, on va juste lire les messages محيتين. non je veux juste expliquer نعاود نكتب. Amira, un joli couple machallah, merci. Bisous. Vas-y محيدين. En fait le sujet c'est واش رايكم
سواء في الجاليه سواء ستادير سواء يكونوا ناس بسطاء ولا يكونوا معارضين ولا يكونوا مدونين ولا يكونوا بو امبورت لو ستاتيو تاعهم. واش رايكم في هاد الناس عندما من يعلقوا ولا يهضروا على الوضع في الجزائر؟ فوالا ابخي فيها بزاف عفايس، كاين اللي يهضروا بار، كاين اللي يحرضوا، كاين اللي يدون دي كونساي، tout à fait صح، وكاين اللي ils veulent mener des actions à partir de l'étranger. فوالا صح كاينه واش منها. رايكم في هاد الناس؟ اسكو عندهم الحق ولا لا؟ دونك انا بارابور او بيرسون كي مان لي زاكسيون منا يحبوا يديروا tu vois وقفات اي تو، موا بيرسونيلمون جو سوي كونتر باسكو نورمالمون سي حنا هنايا في الجاليه اللي نتبعوا الحراك، وحنا هنايا اللي اون ريبون لي بوزوان تاع الحراك، صادير الحراك اللي ما يقدرش يندار في الجي حنا نقدروا نديروه هنا في وقفات دوفون لي كونسولا ولا لو سياج تاع الجيري ولا دوفون لو سون كولتوريل الجيريان ولا دوفون لي بيان تاع الناس هذوما لهنايا. واش رايك؟ دوكا شوف نوفل الاثناء نوفل ما قريناش الميساج الكومونتير تاعو، قال لك وي عندكم الحق بيان سور باسكو بلادهم ويسالوا فيها، مي انا جو سوي كونتر اللي يديروا الفتنه ويتخباو برا كيما كي فيان دو دير دوكا. Je suis d'accord parce que l'omor راهي شائكة et c'est aussi complexe parce que si tu prends l'exemple par exemple ta République, la place de la République اللي هو هنا يندار الحراك c'est-à-dire تاع لا دياسبورا لهنايا في كل احد ديمونش. فوالا دونك تحس باللي كاين تيارات، باللي كاين ايديولوجيات، باللي كاين زيكزاك، باللي الناس تبغى ديفون عفايس واحد اخرين اوتر كو وهنا تقدر تسميهم صح الايادي الخارجيه هذه ريبوبليك. اي اوسي كاين لي بسودو اوبوزون، ناس اللي كانوا مع السيستم راهم يتخباو مور هادشي وراهم ينشروا افكار. دونك سي بور سا كي فو اتر كونسيون، il faut pas consommer tout. faut pas consommer tout et تاني il faut pas généraliser باسكو مهما يكون سورتو حنا نهضروا على البسطاء اللي كيما انا وكيما نتايا حنايا بيان سور كوني كونسيرني كيسيا on est concerné donc automatiquement نمدو راينا ما نحبين بيان سور نولو سياسيين ونمدو في المواعيد وجو سي با كوا ولا ما على باليش انا يكون عندنا جو سي با انايا تيار شغل باين اكسيتيرا، مي on est juste des Algériens نعطو راينا بيان سور وشاو يصرا في الجزائر يخصنا حنا تاني وهذه هي. دونك مهدي بالحاجه ويقول اذا كان نشاط الجاليه يصب في مصلحه البلد مرحبا، اما التحريض وزرع التفرقه وضرب مؤسسات فهذا غير مرغوب فيه ومرفوض رفضا قاطعا. وفي الاخير الجزائر تسكن فينا ولا نسكن فيها ولا واحد يزايد على الاخر. يعطيك الصحه مهدي. vous avez tout résumé. Parce que de nos jours, en fait, de nos jours, c'est que في الجزائر actuellement ما لازملكش تكون سياسي كبير ولا تكون صحفي متخصص كبير في السياسه باش تفهم الوضع. رانا شفنا لي جون ما شاء الله، كاع لي جون وكاع الناس ميم سي سما تو سكي موفمون اسوسياتيف تو سكي مجتمع مدني سما كان مقصود وكان وقع معينو. Mais après le 22, شفنا شباب وشفنا ناس on dirait que pendant la période هادية كاع on dirait que الناس كانت دير ستاج، تسمى يخرج ان سامبل سيتويان عادي يدير لك اون اناليز شغل نتا تحير تشوف، يدير لك اون اناليز اللي تا با بوزوان باش تسمع فلان وفلان باش يديرها لك وبالك يديرها لك دون فاسون او دون اوتر. عبد القادر علاش واحد دقيقة عبد القادر خربوشة ولا Kinouche. On l'a reçu le système des aides. Ah oui. Le groupe تاع des Algériens أسا أزكى. واش معناتها أسا أزكى؟ نعرف غير أزكى. Vous êtes des Algériens اليوم وغدوة. بارك الله فيك حبيبي، تحية. اي فوالا. سمحولي. باردون، انا درت لنا دردقة. Alors, merci عبد القادر كنوش. صدام شنوف، alors المسؤولية أكثر على عاتقهم لأنهم يملكون مساحة أكبر من الحدود. Oui, c'est vrai parce qu'on a plus de liberté لهنا. C'est pour ça que قلت لكم مهما يكون
الناس اللي عايشه في الجاليه اللي هنايا لا دياسبورا لازم تمشي على حساب الحراك. صديق لي زاكسيون اللي ما يقدروش يديروهم تما نديروهم نحنا devant les consulats كيما لي زاكسيون هادوما اللي نداروا devant les sièges تاع فيسبوك devant Total, devant Air Algérie, donc c'est les actions Hadouma Mlah, devant le centre culturel algérien. Donc voilà, c'est un support, c'est complémentaire par rapport au Washi Sara Fidzair. Au contraire, ça fait du bien. Oui, عندكم الحق. هذه أميرة وليد باكور. Alors بالعكس حبيبي عبدو بن جودي يهدر منا ومن هيك مام جالية سالو فيها كيما اللي هنا بزيادة تاع الجالية لو كان صابوا روحهم راهم هنا بيان سور بيان سور. ابخي شوف وليد كيما جو لي توجور دي يعني وراني نعاود فيها يعني تعيش في الجزائر ولا تعيش في بلاد واحد اخر لو كان في المريخ سا غاست ان شوا بيرسونيل مي بلادنا عندنا بلاد وحده يعني ما كاش واحد اللي يجي يقول لك ما عندكش الحق تهدر ولا ما عندكش الحق تمد رايك ولا ما عندكش الحق انك تقول كوا كو سوا بارابور سكي سباس ان الجيري. يا خويا بلادي الجزائر انا فاميلتي كاع في الجزائر دمي جزائري دمي حار كيما يقولوا دونك امبوسيبل واحد شغل يجي يقول لك لا انت ماشي شغل راك عايشه في شغل مكان ما دخلك ولا ما تهضريش ولا روحي الجزائر باش سا غاست ان شوا كل واحد يعيش وين يحب يعيش وبيان سور حنا ماذا بينا غدوه من غدوه نولوا لبلادنا سي سا سي كلير. Adel Smati, je pense que chaque Algérien, que ce soit dans leur pays ou dans d'autres pays, a le droit de se mêler des droits de leur pays d'origine, mais c'est bien aussi être sur place, mais bon, chacun son avis. Oui, on est d'accord, on est d'accord. Tiens. مهدي بالحاج، إذا كان نشاط الجالية يصب في مصلحة البلد مرحبا على كل حال، أما للتحريض وزرع التفرقة وضرب المؤسسات فهذا غير مرغوب فيه ومرفوض رفضا قاطعا. في الأخير الجزائر تسكن فينا. هذا كومونتير. هيلا عاود. عاودتو. Faut-il traduire en français? Mais non, ça va. Non, ça va. في الأخير الجزائر تسكن فينا. ولماذا يا أخي نحن نفهم اللغة العربية نحن جزائريون. على كل حال نورمالمون جاوبناك مهدي بالحاج ولا بوتيت ما اقتنعتش من الإجابة. Bon, mais non, mais en tout cas, ce qu'il a dit, c'est. Bien sûr, c'est ça. C'est ça. Pour un point positif, oui, mais le fitna et tout, on a نشوفوا في الناس يتزرع في الفتنة. Tout à fait. Indirectement, أنا نشوفوا في معارضين زعما سوازيدون محبين الفتنة محبين العنف. على كل حال نشوفوا في ناس تابعة لإيديولوجيات وللتيارات. سي با الفون تاع هاد الشيء. على كل حال بيناتنا الصندوق إذا لحقنا للصندوق ومن بعد تما اون فا شوازير بين الاسلامي واللايكي وكذا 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 ومنهم مليح. هاني راني سلام فو فوتي و نو ما هذه شاوله كي باغي نبلطك ديجا لهنايا في لي كونسولا مازال ما داروا اوكان كومونيكي على لا دات تاع الفوت وكيفاش باسكو الفوت لهنا يكون قبل في لو سيت اوفيسيال مازال ما بان والو. Ça dépend, Nariman Nas. Oui, salut Nariman. Donc elle dit ça dépend de qui. Attends. Ça dépend de qui, comment et comment ils se sont retrouvés à l'étranger, ceux qui critiquaient l'Algérie, qui n'ont jamais fait un effort pour rester et au moins tenter quelque chose ou qui n'ont jamais vécu en Algérie. Je suis plus que contre sur le principe, ce n'est pas votre cas. C'est vrai, c'est ouais, pour quelqu'un qui n'a jamais habité ماشي qui n'a jamais visité سيدي يقدر يعيش هنايا شغل ما qui n'a jamais visité ماشي مي با habité يروح يشوف بلادو ولا يسانتيراس لبلادو باسكو au final ماشي هو اللي c'est pas lui qui a choisi de naître ici. Si par exemple زعما le mec qui n'a jamais habité l'Algérie ou là il n'a jamais visité ou là il ne s'est jamais senti concerné ouais. Du jour au lendemain, Diom, tu vois, il nous donne des leçons ou des voilà. Je suis d'accord. Mais nuance, c'est-à-dire, si on prend l'exemple, tu as l'équipe nationale algérienne. On a des Algériens, on a des binationaux, les jamais Djaoub Zaire, jamais Oumetlou le Jazair. وراهم مازالهم يمثلوا justement في الكرة الجزائرية. D'ailleurs, c'est la seule chose اللي رانا
اوف نتنفسوا منها ماذا بينا Peut-être c'est نلقاو différent. ان بريزيدون كيما بالماضي جونغ فريمون اللي خرجنا من هذه المحنه ça sera très difficile باسكو Hmm. une équipe de foot je veux dire C'est pas la même c'est chose. pas du tout la C'est même différent, chose mais bon, c'est. ouais Je suis d'accord. Nariman Nas. Allez. وليد باكور البلاد هذه نسالو فيها كاع كيما رانا وما كاش واحد سابق واحد في الوطنيه والله يجعل غدا افضل ان شاء الله يا ربي والله يرحم هذاك الفم. نوف الهداف اكزاكتومون بون دوك انا جاي اون كيسيون واش رايكم كي ولا l'Union européenne enfin le Parlement européen ماشي l'Union européenne يهدر السوجي هذا ولا une autre façon واش رايكم تدخلات اعضاء البرلمان الاوروبي. Écoute, moi par exemple نهار اللي القضاة ما بانوش كاع ومن بعد داروا لو جيست و tu vois entre parenthèses داروا لا غريف اي تو tu te rappelles واش قلت لك قلت لك القضاة اذا حبوا يجوا في الصف تاع الحراك يجوا في الصف الاخير ما نسحقوهمش معنا في الصفوف الاولى صدير انت تبعني ماشي انا نتبعك اي بوي شحال قعدوا 3 ولا 4 جور ومن بعد كيزون سيدي tu vois تفاهموا بيناتهم كدا augmentation de salaire ولا فايس كان هنا وراه. Après, le Parlement européen, ça n'engage que le Parlement européen. Et puis, ça fait 9 mois ما هضروش دوكا باش تهضر. En ce moment, il faut pas consommer. كسما كلش عنده علاقة كلش عنده علاقة بالعصابة وكلش يخدم مصالح العصابة. باش تقول لي البارلمون اوروبيان خمم في الجزائر دوكا وحب الخير للجزائر انا جي كروا با tu vois انا j'y crois pas si tu prends دوكا si tu veux que je confirme ça غدوه كاين مسيرات غدوه خارجين المسيرات هادوما لو موتيف تاعهم سي كوا سي ضد التدخل الاجنبي يعني ضد واش قرر البرلمان الاوروبي من هنا تفهم باللي كاين عفسه راهي تطبخ سي با نورمال tu vois c'est pas normal parce que فرنسا عندها لي زانتيغي مع الجزائر اكثر من الجزائريين اكثر من حنايا امريكان كيف و peut-être 50% من l'Europe كاع. Kamal Sahraoui, je trouve organiser une marche République-Nation n'a aucun sens. Kamal Sahraoui, République-Nation. Tu parles de la marche République-Nation, t'as dimanche. T'as Maghreb. Bah écoute, ça n'a aucun sens. Il y a une marche. Il y a une marche, ouais. Il y a une marche. Ça n'a aucun sens. Peut-être. Peut-être tu veux dire, vaut mieux visiter, c'est-à-dire faire des sit-ins au niveau c'est-à-dire au niveau des points stratégiques ou un truc comme ça, c'est-à-dire une marche ça sert à rien. Une marche ça sert à rien, ouais. مهدي بالحاج لا تترك الحمقى يعقدونكم باسم الجالية هناك جزائريين يعيشون في فرنسا أكثر جزائرية من البعض. Bien sûr مهدي هذه أكيد. Mais bon mais après أنا في رأيي ما دبلر بكل جزائري عنده هذيك لا فيرتي هذيك جوستومون حنا هذه هي لا فيرتي اللي حابين اليوم تبان ماشي لا فيرتي تاع انايا جو سوي الجيريان وغير كي نلقاوها في الفوت وكتربح الجزائر ولا تو اسكو جو فو دير شغل ديك لا فيرتي هذيك مال بلاسي حنا لا فيرتي بلي زاكسيون et puis voilà كيما قلنا vas-y محيدك si tu veux rajouter quelque chose. Non, elle a le point هدايا c'est-à-dire le point هذا ولا ما يديرونجيني باسكو قال لك اللي ما فيكش وتبان ما يخاف من النار مي برك باش واحد الناس شغل يقول لك باغ اكزومبل باسكو انت ساكن في فرنسا اي تو اي بي حنا صافي 3 زون ملي جينا حنا ما راناش على روحنا رانا على كاع الناس دونك هذيك تاع وليد فافا وليد فرنسا وليد ماكرون هذه الخارجيه شغل ولات شغل جهه tu vois ولات تضر كاع الناس تلقى دي كومونتير ارواح في البلاد وهدرت انا هدرت في البلاد tu vois هدرنا في البلاد هدرنا وغبنونا ونحونا ايميسيون وداروا لنا لا بريسيون مناساونا شغل هذا لو يقول في هذا الشيء ما وقفش معايا وما سمعش بيا سما كيما يقول لك شغل حليتها بسنيه دونك كاين ناس والله سبحان الله ربي يهديهم على كل حال مي tu vois ce que je veux dire
هشام مساء الخير، كيف أحوالكم وكيف أحوال الغربة حبيبي؟ تحياتنا، والله ترونكيل لاباس. الغربة والغربة راك تعرف، الغربة غربة محانة. صدام شنوف، كلنا جزائريين، تجمعنا العصابة وكفى. تجمعنا العصابة التي تريد أن تفارقنا أكيد. كازكي يا ماما. مادياني، أنت تشكك في نوايا من يريد الخروج غدا. ألا تعتقد أننا وصلنا لمرحلة التوقف عن زرع تخوين وتشكيك؟ ماشي شككت أخي، ماشي شككت، أني معك على كل حال. شغل في الوقت هذا شغل لازم تشك في كلش. أنا ما شككتش، أنا قلت النوايا، صدير بالك غدوة إن شاء الله تبان، صدير النوايا تاع هاد الناس اللي راح يخرجوا غدوة إن شاء الله ضد لانجيرونس. انا ماشي شككت، مي قريت قراءه انه بوتيت اترافير لانجيرونس هاديه بوتيت باش يدعوا الناس للانتخابات، باش يعطوا مصداقيه اكثر للانتخابات ويجذبوا الناس بالانتخابات باسم البرلمان الاوروبي. شو من هذا الباب مها فوري راهي اليو كندا. موزيسي اي Montréal. Tu m'as fait mal. Nous ici, on fait devant l'ambassade. Ça, je trouve ça bien. Mais ailleurs, genre sur un parc ou une place, ça n'a pas de sens. Et le nationalisme n'est pas délimité aux frontières algériennes. Et bah tout à fait. Il faut choisir des points stratégiques qui m'a conçu là. Tout à fait. C'est ça le rôle تاعنا حنايا. Même هنا en France, كاين نسيت le nom هذاك، مي كاين chaque vendredi كاين une action, un sit-in devant le consulat du 8e arrondissement, ouais, à partir de 17h, et c'est chaque vendredi. Mais ما كاش influence كبيرة، ما كاش ناس بزاف، mais ça reste bien. Nous في الهدف، oui voilà, même j'ai le même avis في هذا le sujet. حتى الحراك يتحمل، حتى الحراك حتى الحراك يتحمل مسؤولية في هذه الأوضاع، باسكو جو بونس كو لو كان في 9 موا هادو خرجوا دي بيرسون اللي يمثلوا الحراك والشعب يدعمهم، فوالا يعني راني نشوف كو الحراك دخل في النيجاتيف مالوغوزمون، باسكو 9 موا ميم با ما قدروش يلقاو une solution. Mais c'est difficile. C'est pas évident, et 9 mois c'est pas beaucoup. 9 mois c'est pas beaucoup. من العصابة اللي تحكم 62، donc 9 mois avec 9 mois c'est peu. Et puis pour les représentants تاع الحراك، الناس اللي يمثلوا الحراك، الناس اللي يمثلوا الحراك c'est-à-dire كي نقولوا بالعامية يقربعوا لهم، اون فوا يبان ممثل تاع الحراك يعطيوه يحشوه. سي بور سا ما تقدرش دير تمثل الحراك كيما راهم كاع اللي داوهم كاع يراهم فوالا. لو كا تاع طابو، لو كا تاع بورقعه ما مثلش ميم با الحراك، سيد في عمره فيه 80 سنه ما مثلش ميم با، عطاوه طابو. شكون ثاني؟ بوماله. سي دي جون اللي كانوا يهضروا، كانوا الناس يتبعوهم، اوب عطاوهم الحس. سي بور سا Non mais c'est très difficile, c'est très difficile. وكيف فهمتك سيدي المحترم. شكرا لا حبيبي، سيدي المحترم، ما كاش مشكل. لا من تايدا On est là justement pour ça en fait. Tu es pour les élections, من حقك. Après tout, il a pas dit qu'il était pour lui. Non, c'est-à-dire باش نقولوا après même si quelqu'un il est pour les élections, il est convaincu ou عنده argument, bah مرحبا به. Après tout, il reste un Algérien كيما أنا خويا. إنه في الهدف بمعنى آخر الشعب رجع موسوس من كل أطراف ليبان يخونوه، ليبان يلقاوه عيوب، يعني ما راحش يجينا ملاك منزل من السماء، لازم على الأقل تكون شخصيات مثلنا. سا سي كلير. اتون مون بيبي. والله يا ما راحش يجي ملاك، على كل حال عندك الحق، بصح أنا نأمن بعفسة اللي هي القدرة الإلهية. أنا هذه نأمن بها، حتى الناس ما يأمنوش بها، باسكو شكون اللي نحى بوتفليقه؟ الناس تقول المستقيل ولا
شكون اللي نحى بوتفليقه المخلوق؟ سي الشعب. مي ابخي هما مي ابخي هما يزافي اون استراتيجي اوسي. وي على كل حال هما كانت عندهم اون استراتيجي، قالوا بلاتنا رايحين نطبعوا بوتفليقه على بالنا بوتيتر كو اتا مون شيري تسا مون بيبي بوتيتر كو هاد الخطره هادي ماهيش رايحه تمشي. Qu'est-ce qu'il y a? Tu veux parler toi aussi? C'est pas évident, c'est pas évident. Non, قالوا بلاتت هاد الخطره هادي ماهيش رايحه تمشي. effectivement الشعب سي بون جور خلاص 4 هردات كما قلنا سي suffisant جور خلاص بزاف. maman tu veux parler toi? Du coup محيدين c'est comme ça en tout cas كلشي كان محضر من الاول. حنا المشكل تاع الجزائر سيك ما على بالناش شكون العدو تاعنا، تلمو كاين بزاف، كاين في الداخل كاين في الخارج كاين باك الجزائر تمشي. سي بور سا لي 9 mois سي با سوفيزون يعني باش نلقاو الحل يعني سي ترو يعني سي كنقولوهم بالفم بصح. كومون فا ايلان فرح؟ ايلان سافا صافا ترونكيلو لا يسلمك. enfin ماهوش راقد مي aujourd'hui c'est permis يقدر يسهر شويه vu que demain il a pas école. Et toi qu'est-ce qu'il y a? Tiens toi tu veux pas dormir? صدام شنوف كنا نتكلم نفس اللغة ونفس التوجه ولدينا نفس العدو ونطمح لنفس النتيجة، نختلف فقط في الطريقة، والمشكل أننا بهذا الاختلاف نخون ونشتم بعضنا بطريقة رهيبة. كنا نتكلم نفس اللغة ونفس التوجه ولدينا نفس العدو ونطمح لنفس النتيجة، نختلف فقط في الطريقة، والمشكل أننا بهذا الاختلاف نخون ونشتم بعضنا بطريقة رهيبة. صدام شنوف والله فهمتك وما فهمتكش، ولكن جو بونس كو دونك عندنا لو ميم اوبجيكتيف وكي داكور، مي صبحنا نخونوا في رواحنا. هذه فهمتها شغل نشتموا بعضنا بعض بطريقه رهيبه. انا قلت لك صدير مام تكون انت لو بيت تاعنا دوكا سي نحو العصابه ونبنوا صدير جزائر الغد، مام تكون اسلامي الى اسلامي هذاك المتطرف، ولا تكون لايكي متطرف، ارواح نحكي معاك ما كاش كاع مشكل. ونهار اللي يجي وقتها يفصل بيناتنا الصندوق، انا ما عندي مشكل مع حتى واحد. نورمالمون العقليه اللي لازم نمشوا بها هذه هي. دونك امل زوليم امل كوكو بونجور وي بونسوار وي جبنا لهم احنا جوستومون جبنا لهم بلا. Bonjour mes chers, ça va? Vous êtes magnifiques, vraiment, machallah alaikum. Je vous adore, merci ma chérie. On t'adore aussi. Il faut faire dodo maintenant, hein? حسين نتمنوا الخير لبلادنا، حنا نحبوا الجزائر مي كرهونا فيها، ان شاء الله ما نكرهوهاش حبيبي، حنا نكرهوهم هما ماشي حنا نكرهوا الناس اللي ما تحبش الخير لبلادنا، باسكو الجزائر ما نكرهوهاش، بزاف تقاست حتى العظم خو بالك. حنا الحمد لله مي كاين زواوله نار سبحان الله. ياسين عمري شو ياكل؟ البلاد راحت خلاص الحكايه، بهدلونا قدام الجناس. ما تروحش البلاد ان شاء الله. ان شاء الله لا اون فا فوالا ان شاء الله ولادها يفون لا ريكوبيري. هذا هو ريم ميلولي بوز حماد. تحياتنا للسي حماد. ريم ملولي c'est une ancienne connaissance. J'espère que tu vas bien Rim. Tant d'années, mes félicitations pour tes deux amours. Merci ma chérie, c'est gentil. Merci beaucoup مهدي بالحاج. ألا تعتقد أن الشعب والف التعيين؟ كيف لشعب يطالب بالتغيير لا يساند مترشح ولا يمنع الاستمارات ولا يلتف حول مترشح ولا يملك حتى بطاقة الناخب؟ نحن شعب أصابنا العجز صعب لما الإنسان يحس بالعجز. يا أخي شكون المترشحين هادو؟ أعطيني مترشح يسمح. شكون المترشح حاليا اللي فريمون نقدروا نقتنعوا به؟ كل هاد اللي راهم مرشحين روحهم راهم كانوا ديجا سابقا في البوفوار، يعني جو فوا با وين راه هذا المترشح. هذا انما يدل على شيء، انما يدل على وعي الشعب. ما خلاص المسرحيات هادو سما فهمهم وما حبش يزيد يجوز بشغل يجوزوه. راك فاهم شكون المترشح؟ اعطيني. مجدة سالي مجدة. Toujours su que notre avenir s'arrache, ça serait trop facile. Perso, plus je les vois tenir à ce
Kursi, plus je me dis, Wallah, on ne va pas céder. Yahya, يحنا يا هما. يحنا يا هما. ان شاء الله ان شاء هما. الله. بس سي بيان تكوني هكا، تكوني ونكونوا كاع متفائلين و يا اون غارد اسبوار جوستومون. Nous في الهدف. Pour vous. Vas-y, vas-y, parce que là, il faut que je lui donne. Pour vous, la solution. Vas-y, vas-y. Pour vous, la solution. يعني كاع راهم يقولوا non vote et aussi واحد ما راهو et aussi واحد ما راهو. يعني كاع راهم فهل واش لازم يعني يقولوا لا للانتخابات بصح ما عندهمش خطة طريقة شخصيا ولا مترشح؟ قنعني باش ما نقولش صحاب، قنعني باش ما تقولش صحاب كاشير. لا ماشي كيسيون تاع كاشير حبيبي، والله يعني اذا عندك دي زارغيومون راك مقتنع على كل حال ان شاء الله ما تكونش. انا ما نمشيش مع الانسان اللي يكون مغفل، اللي يكون شغل تقعدوا به، اللي يكون ما يعرفش مسكين وجابوه تشوا كيما هذوك صحاب واسمو لي بيوس لام يجيبوهم باش يحضروا ويتو. كاين ناس مساكنه من بعيد راهم عايشين في مناطق نائيه والله العظيم ما فاهم فيها والو شو صاير. فوالا ايزاكسبت تو مساكن تخي مدوا لهم درهمات على كل حال. مي اذا انت راك مقتنع اخويا فازي. انا لا سوليوشن باليش. انا لا سوليوشن سي مانتونيغ الحراك بسلميه. tu vois maintenir الحراك بسلميه. وانا جو بونس كو هذا التصعيد هذايا اللي راهو هاد الايامات وهاد هاد الاحتكاكات مع الناس اللي ماهيش حابه صدي الاحتكاكات الامصاريين مع الناس الغير الراغبه في الانتخابات صدي باش تروح تعايرهم وتروح كذا وكذا. انا جو كو هاد العفايس يفون نوير الحراك ميو لي زيفيتي باسكو جوستومون هما هذاك واش راهم يحوسوا. وباش تروح تاني القاعات تاع المترشحين وتعاير وتسب وتصادم مع رجال الامن. ما جوبونس هادو ما اشياء سلبيه اللي ناس منا من الخارج راهي تحرض عليها بطريقه او باخرى. سي بوغ سا قلنا اتونسيون الاحتكاكات مهما يكون هذا جزائري كيما انت وخوك وغلط نصحوهم غير بالعقل، نسيو نوعوهم بالعقل. فوالا. امال زولي ميرسي بوكو، ربي يحفظكم ان شاء الله. امين. ميرسي امال. ياسين عمري espérons que du bien pour notre Algérie ان شاء الله حبيبي. يانو دياف تزوجت ولا مازال؟ ياسين عمري زينو espérons que du bien. اوكي عندنا يانو دياف جبنا جوزيه. يانو دياف واش حوالكم؟ والله تري بيان حبيبي. جبنا جوزيه حنا شحال ما بنش. تحياتنا ناس قسنطينه. الا زرديه بونسوار تحياتنا. صدام شنو في الحراك الشعبي خرج من أجل الاختيار الديمقراطي لأن الشعب يملك العديد من التوجهات السياسية والثقافية والاجتماعية، لذا لا يمكن اختيار ممثل الحراك. لهذا ممثل الحراك هذا جواب لكل من يحمل الحراك مسؤولية عدم الالتفاف حول مترشح الشعب كما يقولون. الله يعطيك الصحة حبيبي. بارك الله فيك. أكدت وش كنا نقولوا دوكا. دونك سي لا سول أو علاش ما لازمش ممثل للحراك. الو مهدي بالحاج. البعض طالب بسليمان بخليلي ولم يساندوه. البعض شكون هذا البعض هذايا؟ على بالنا شكون هذا البعض لا راك تتكلم عليه. طالب بسليمان بخليلي. البعض طالب بخرشي النووي ولم يساندوه. البعض اراد فارس مصدور. يعني البعض اراد فارس مصدور. مي راك تشوف البعض هذا اللي كان حاب فارس مصدور شفت باللي كي ترشح فارس مصدور شفت باللي البعض هذا عاود دار على فارس مصدور ولم يلتف حوله. العجز وصلنا ل5 مترشحين. وعلى فكرة ماشي العجز فارس مصدور وبخليلي وشنو ما قبلولهمش الملف تاعهم. مصدور واقيلا ما جمعش الاستمارات وبخليلي جو سي با مي الملفات تاعهم رفضوا. وعلى فكرة غياب النخبة مثلكم هو من ترك بعض المحاربين يساحة البلد بحاجة إليكم. حبيبي والله ما احنا ما راناش نخبة والله غير بساطة. هذا ما كان.
راني فاهمك. حتى انا واحد ما قنعني من نوفل المترشحين، الهدف، راني ولكن فاهمك. حتى انا واحد ما قنعني من المترشحين، ولكن على الاقل تكون كاين خطة طريق، يعني لازم يكون البديل. وين البديل؟ بيان سور. خطة طريق. وي خطة الطريق سي كوا؟ سي مانتونيغ الحراك. ابخي الخطة كيفاش خطة سي والله سي كومبليكي، سي كومبليكي. جوستومون سي كومبليكي، فو توجور. سمية سماش ربي يخليكم من بعد. نحبكم والله. ميرسي بوكو. ميرسي. يا نود نايف والله. والله ما خسارة في خاوتي، راكم معروضين لو 13 مارس ان شاء الله. ان شاء الله. ميرسي. جبنا بك الجوزية، جوزية بالجوز الحر. الله يجعل طيب ان شاء الله. Un coucou. Qu'est-ce que tu veux encore? Tu veux faire dodo? Mélie, Risqué, un coucou. Mon mari, Kassi, Rabbi, Idjib. J'ai pas compris. Tu veux faire dodo toi? Non, non, non. C'est rare en moi s'il veut faire dodo. Ça aurait été génial. Un coucou pour mon mari. Un coucou. Kassi, Rabbi, Idjib, Khair, Inch'Allah, et merci, bonne continuation. Un coucou pour mon mari. Je sais pas. Kassi. Mélie, Risqué, t'as fait? Non. عاودينا الميساج من رزقي. ملي رزقي. ميلي تكون ميليسا ولا ملي ولا ملي. enfin ربي يجيب ساعة الخير. ربي يجيب ساعة الخير الله كما يقول لك الواحد الوقت الانتخابات هادوما تاعهم راهي قربت، باسكو الانتخابات تاعهم ماشي تاعنا. لا محيدين. 12 وحنايا رانا قلبنا راهو كاسكيا. بون شحال مهدي بالحاج هادي جات تخرب البيوت. شكون هادي؟ شكون اللي جات تخرب البيوت؟ هذيك اللي قالت لك مو ماغي. لا يا خويا، انا ندير الثقه في الزوج الكريم. قال لك هاي جات تخرب البيوت. ميلي على ميلي. بون لهذا وين تحخوا بينا اذا حبيتوا تشاركونا الموضوع كاين. دونك اسكو يعني الناس اللي عايشين في الخارج، الناس بسطاء ولا معارضين ولا معارضين مزيفين ولا نشطاء ولا مدونين، هل لهم الحق انهم ينشطوا ويتكلموا على احوال الجزائر الراهنه والوضع الراهن؟ ولكن هذا سوجي تاعنا. En tout cas, grosso modo, par rapport à ce qu'on a vu les commentaires et tout, ils sont corrects les gens. On les salue, on les met comme ça nous remonte un peu le moral. Et voilà, حنايا حبة من حبة وكرهة من كرهة. نحن جزائريون on est très contents, on est fiers justement d'être algériens. وبشي نقدروا عليه نديروه لو كان بالكلمة، لو كان بان ستاتيو on le fait. Donc نوفل، راك تحب تعرف علاش راني نقول ممثل الحراك افضل من ان يتبناه الخونة امثال هذاك اللي عايش في بريطانيا؟ ما ذكرش الاسم باش ما نحرجكمش. لا تكون حبيبي، انا ما على بالي بحتى واحد اللي عايش بريطانيا. اسمه حبيبنا اللي يطلق الكلمة المشهورة دقدوق، واسمه بن زديرة سي صا. لاس طومبي هذاك يتبنى الحراك. الناس يسون كونسيون، ما يقدرش يتبنى الحراك. امبوسيبل. نو با اكتيفي. بون حبايب، ça nous a fait plaisir d'échanger هكذا، نتبادلوا الآراء. بارك الله فيكم. c'était positif. C'était positif. يعطيكم الصحة.
لطفي زيتوت. الهداف زيتوت. Justement, moi je pensais que tu avais compris que انا c'était عم زيتوت. بالي انا عم بالي بن زديرة. زيتوت سعدت Non, جدا بتبادل. Zétote. Moi je savais que c'était مهدي lui. بالحاج، انا ما باش كيفاش خممت في الاخر. Non, moi je savais que سعدت c'était lui. جدا بتبادل اطراف خليك الحديث معكم بتوفيق معكم سيدي بالتوفيق المحترم. سيدي شكرا المحترم. مهدي. تحياتنا ليك مهدي بالحاج، فريمون الله يعطيك الصحة حبيبي، بارك الله فيك. يا يا نودية. نودياف محيو، وش رايك في زيتوت حبيبي؟ وش رايك في زيتوت؟ والله وش نقول لك. Justement غير كيما دار ان كود جول على وش قال على الصحفيين، على لي جورناليست الجيريان. دونك جو بونس كو شوف لا فيديو تعرف تري تري بيان رايو في Ça fait زيتوت. plaisir, bon courage, merci beaucoup. Bah écoute, زيتوت حنا ما راناش لهنا بور كلاشي بور ولا كلاشي ولا بور ولا باش كريتيكي نهضروا ولا ولا باش مي السيد ماهوش معانا. انا برك لا دانيير فوا درت اون فيديو، سي ان كود جول. فوالا سيتي ان كو دو غول. درت اون فيديو باسكو شغل تقصت شويه، وتقصت باسكو نعرف زملاء صحفيين احرار. دونك هو هضر على الصحفيين انه ولا فيديو شغل كاين بزاف ناس اولوها، معليش انا ما يهمنيش باسكو انا لي في قلبي على لساني. دونك لا فيديو هو هضر قال باللي جميع الصحفيين اللي راهم اللي راهم يخدموا في يخدموا في القنوات القنوات، وهاد القنوات راهم دايرين الخاصة هاشتاغ الجزائر للجزائر تنتخب. تنتخب. دونك كاع الصحفيين هادوما شبههم بالفاجرة. وانا على بالي واش راني نقول، والفيديو سمعت واش عامل الخطرة، والناس تشوفوا ما حبوش يفهموا، ما فهمتهمش. دونك قلت لهاد السيد هذايا، قلت له يا انسان راك غلط، ماشي هكذا، ما لازمش تعمم، لانه ماشي كاع الصحفيين ماشي معناتها باسكو انت كي تعمم يرحم بابك، دوك الصحفي اللي يخدم في الثقافه، صحفي اللي يخدم في جانب في ال في ال في ال في القسم الاقتصادي، في القسم الرياضي، في القسم الثقافي، واش دخلوا؟ واش من العلاقه عنده انك باش تتهموه وتشبهوه بالفاجره؟ الصحفي اللي راه يخدم في السياسه وما راهوش موالي للنظام ولا ماهوش يخرط على الشعب، واش دخلوا؟ دونك راني معاك انا تاع لو ان تي في، وهادوما راهم يخدموا في القنوات، كاين مانيش نقول لك ما كاش، تشوفوا اللي راهم يشيتوا ويديروا. انا ما انا كونتر هاد الناس وما نستعرفش بهم، ولكن يا اخي ما تجمعش. وقلت له علاش كي هدرت على القضاء قلت باللي كاين ناس نزهة وكاين وماشي كامل، وعلاش كي هدرت على المؤسسة العسكرية قلت باللي كاين نزهة. نزهة، وكي وكي يهضر تهضر على على الصحافة الصحافة قلت الى كاع جينيراليزي الصحفيين دونك الى با ما فوالا. يسواوش وكدا ومنا. وقلت باللي انه الصحفي كي يديرها ما يتحمل غير، وحتى واحد ما يوقف معاه. حنا في لافير تاعنا حتى واحد ما وقف معانا. قلت له محمد تامالت او مات قتلوه هدر، حتى واحد ما وقف معاه. قلت باللي سان سوفي با انك تقول كتبت اسمك كتبت اسمك في التاريخ من ذهب والحكايه هذه. سي بور سا كو فوالا الواحد ماشي مليح يجينيراليز. ابري سكو جو بونس دو لوي، انا جو مو ميفي دو تو الموند، انا ما نامن في حتى واحد. ابري نقول لك مليح ماشي مليح ما تدخلنيش فيه، انا نسمع كاع الناس ونحكم بعقلي فوالا. دونك كان هذا. قال لك زهير أي إنسان جزائري له الحق في التفاعل مع أوضاع بلده ولو بكلمة. حسب كل الاستطاعة على كل حال، باش فوالا تكون كلمة مليحة وما فيهاش تحريض، وكلمة وسمو على كل حال. اترك رابط مهدي قال لك اترك رابط حسابك باش نتابع ولو تكرم. سي محي الدين مدبر. محي الدين مدبر حبيبي. سي محي الدين مدبر على مي لازم الكونت مهدي تاعك. المدبر، كيفاش نقدر نكتبها معليش ما نبقى. على الزردية يقول الناس سي ميدوبر محي الدين. محي الدين. الناس اللي في الخارج لهم دور كبير في تعزيز قوات الحراك أكيد من خلال الضغط على القنصليات، إعطاء نظرة جيدة لسلمية وحضارة الشعب الجزائري أمام العالم أكيد. وجوسكا بريزون على زردية، جوسكا بريزون الحمد لله هي بعد بروبليم. لا في من له القدرة في التغيير ويسكت لأن الساكت عن الحق الشيطان أخرس. زهير لاماري. Voilà. Respect à Edjodi, bonne chance à vous. Tous les Algériens ont droit de donner leur avis, mais sans donner des ordres comme certains. Exactement. Parfait. Ouais. Voilà في قضيتك وقفت معاك صفحة 1 2 3 الجيري. في قضيتك وقفت معاك 1 2 3 فيفا الجيري. في قضيتك على شكون؟ مهدي بالحاج. في قضيتك وقفت معاك صفحة 1 2 3 فيفا الجيري. واش من قضية؟
ما فهمتكش مهدي بالحاج. بلا وليدك مازال ما رقدش عنده دوك يروح يرقد دوك نحن نسي نرقدو هادوما لي بيبي صعاب. مهدي بالحاج دوك ندير لك دونك فيسبوك تاعي ومرحبا بك حبيبي مرحبا بالجميع. دونك tu es pas voilà donc sur ce on va faire dodo c'est bon je vais vous laisser. Qu'est-ce que t'as fait là? Tu as tout collé à la fois. T'as tout collé. Tu peux faire juste mes deux barres يخرج لك même truc تاعك. ما خرجليش. bah si يخرج لك. ما خرجليش. فوالا هذا كان اللي مهدي بالحاج. انا درت لك واسمو مرحبا بك حبيبي وليدك مازال ما رقدش. الوغ جو فوز ادور لي زامي ليكم وحشه. ميرسي بن شعبان محمود بن شعبان. Merci. En tout cas, voilà. On vous embrasse tous. On vous adore. Nous sommes tous algériens. عندنا tous un but précis. انه هاد العصابه تروح باش نعاودو نبنيو بلادنا من دار جديد. يا ناس خليونا مهادي وهادي. سلام امين بومدين. سلام. سلم مليح على الزوجه الكريمه. امين بومدين تحياتنا. سلام ليكي. سلم مليح على الزوجه. C'est bon, que tu vas bien. Amine Boumdine, oui. قال لك je t'ai ajouté. C'est bon, je t'ai ajouté. Bah génial. مرحبا بك حبيبي. Je vous souhaite une douce nuit. ونتلاقاو ان شاء الله في مواعيد واحدة أخرى. C'est bon. قال لكم بون نوي وليدي أنا عيانة عفيتنا نرقد. Allez, je vous aime, je vous adore. Et à très bientôt. ليكيب تحياتنا بارك الله فيكم. 1 2 3 فيفا الجزائر وتحية الجزائر. السلام عليكم. سلام.